احمد، ايه ايه، قم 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 قم. قوم. ما تعطيه مجال يرقد. منو هذا؟ ما ادري. ترى بيصدقون، صدقون. والله والله اني اتعب. انا ضحيت باشياء واجد عشانكم. متغدين، خلصين غدا. غدا، الساعة الحين عشاء عشاء. شفت هذه الاشياء. ما فيهم شيء، سمعتهم طيبة، بس أنا ما أبي اللي مخربين نومهم. شفت اللي مخربين نومهم؟ ها؟ والله خربانين. يعني انت الحين ما تبي تمشي مع احمد وقزيه؟ اي. لا لا تطالع تشخل بعينك، ها، خله يعبر. هم ولدنا قالوا انه يعني أعبر عن مشاعري. ايه، قالوا انه هو ليش ما يبتدي، ليش ما يبتسم؟ ابو نمر طلع يقول انه يكبت. يكبت. ايه، مو كبت. شلون؟ إيه، هذا اللي خلانا ما نخليك تضحك. شلون؟ الحين شو الحل مع العيال؟ أمس الحل ضبط. نفس الشيء كانك لا ما ضبط، ها؟ نفس الشيء، كانها لابس نظارات. هذا جرحه، بالعكس هو لونه حنطاوي. زين الحين ما يدري عن الحنطاوي. لا لا، ما هو يدري من زمان، بس انه متحمل وساكت. زين الحين انت امس كذبت علي، قلت لي خلنا ناخذ معاي اكزي او يعدل نومه ومشاعره، والولد جاء والله لا عدل نومه ولا مشاعره ولا شيء، على طول الا جاني جوعان. صح، ها. ها. خلاص، في حل ثاني. شنو الحل الثاني؟ خليني أفكر، أنا عندي حلول واجد ترى. حلو. انت الحين دارت بك الدنيا تاخذ الحلول من خالد، والله هذا يوهرك. لا، انا اقول لك خذ الحكمة من من أفواه الحاكمين. افواه اللي لا تقول هلا. على راحتك خالد، كل ابونا بانتظارك بانتظارك بانتظارك. دام شفت انت داعس اسمنت. دام شفت كذا بس. ها، لا لا، دلغاتك شنو؟ شفت كذا بس ما حياتي. شوفتك عيد وبسماتك حياتي. لا لا، عيادي عيادي. يا حبيبي. كل ابونا بانتظارك. لقيت الحل. شنو؟ لقيت الحل. ايش حلك؟ ها؟ بس. شنو؟ شوف. شنو؟ سوي كذا عشان الدم. ليه ليه؟ عشان الدم يجي على راسه واذانيه. ويعدل نومه. وفي بعد حل ثاني. شلون؟ يدور. زين، لا احد يطيح يا الدلال. خلاص خالد. خله، ها، خلوا، ما لكم شغل فيه، خلوا خلوا. لا، خالد قوي، انا عارفه قوي قوي قوي، انا عارفه. بسم الله عليك، خله خله خله، قوم وقف. اعطاك صفقة من الباك، صح؟ ها. بعدين. شنو اللي قاعد تتحرك؟ الارض. الحين هذا حل؟ يعني انت مصدق انت؟ ايه بالله صدقه، ليه ما صدقه؟ رجال معدل نومه، احنا ننشد نصدق الناس اللي عدلوا النوم. دقيقة دقيقة. عدل النوم، معدل نومه هو، ها. الحين انت يعني مصدق؟ شلون مصدق؟ يفتر يتقمص. يتقمز، ما يتقمز، ما يتقمز. هو القماز. قم عدل نومك، جرب. شوف، يمكن صادق. يمكنه صادق، جرب. شنو انا نمت. جرب، قوم. شنو يقول؟ يعني يقول انه يعني ينزل هذا القلب الدم. قوم. زين من جرب. جرب، قام يتثاوب. ترى يعني انا قلت لك أنا شنو؟ لا، ما راح ينفعك. قاعد يتثاوب. ها؟ عند راسك. إيه. اذانيه يجيك النوم. قوم يلا، قوم قوم قوم، جرب جرب يلا. جرب. بجرب. يلا. إيه، بجرب، يلا. يلا. تدور. خلينا نشوف. اذا تدور تحس بدوخه وتنام. الحين شنو اجرب، هذا ولا قنباز؟ اثنين. قوم بس. قنباز اسمه. والله انا طبقها حركتك ذي. يلا، والله يمكن يجيب اختراع، ترى دائما اللي يجيبون اختراعات مثل خالد يضحكون. الدليل. شنو هذا؟ شوف الدم على طول وصل. ها، الحركة الثانية. الحركة الثانية. ايه، روح. اقوى. روح. اقوى. روح. روح احمد، روح روح، كفو كفو ابو قزيه. اي اخو، هيا، بسم الله عليك، روح روح، اسمع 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 اسمع، كفو كفو احمد. وحش وحش والله وحش. روح احمد روح. والله فنان. بسم الله عليك، عادي روح. عشان تتعود تتعود. اخو العيال كلنا بيعدل نومه. تتعود والله تتعود. روح ابوي. عبد العزيز يلا. يلا روح روح ابوي، كلنا بيعدل نومه. يا الدوامات جات لازم. اوه. ابوي احمد احمد تراك طولت. ارجع وخر ارجع. زين وخر منه. ارجع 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 يا ولد ارجع. هو مو عندك. دخل سيف. ها؟ دخل سيف. سيف قوم. شلون؟ قوم. بعد النوم يعني انا بعد النوم. قوم. بس دخل سيف لازم يوم. شنو يوم؟ اخوي العيال. خالد الى متى؟ الى متى خالد؟ ساعة. لا لا والله انت انزل انزل يا ولد، لحد انزل. سيف اليوم كامل تدري ليه؟ ترى هذه الحلقه. ها ها ايش فيك؟ طالعني. هي راسي راسي. شو راسك؟ الارض تشتقلب الارض. الارض تتشقلب؟ ايه. يلا عاد بعد الارض بتفرها. والله. نيوتن ما فر الارض، تبي تفرها انت؟ المفروض انا. شنو تفر؟ قوم سيف والله انت قوم سيف والله انت قوم قوم. شنو تبي سيف يتشقلب؟ ايه يوم قوم. كامل. يوم كامل انت ليه؟ انا شفت رجله إيه؟ طويلة عشان على ما ينزل الدم. وقف يوم، وقف وقف وقف، وخر منه وخر منه. لازم المسند، من اللي رافع المسند؟ هذا المسند ولا منو؟ ها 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 اشنو وجه احمر؟ ها فر. شنو فر الراجل بس؟ فر عاد فر فر يا ولد، عاد ولد اختك تعب يا اخي، طلع على اختراع. بلا بنادول نايت بلا شيء. فر. ها. اذا بتروح البيت قومي انا برقد السياره. يا رجل انا دخت يا رجل اقعد. خلهم خلهم تكفى. الله عبد العزيز. خلاص دخت. ها روح روح. سيف سيف لا تطيح عليه، سيف لا يطيح مشكله يا ولد. خلاص. روح. تكفى تكفى سيف خلاص. انتبه سيف انتبه عاد. سيف لا. روح. عداك توقف بسرعه. ما يقدر ما يقدر ما يقدر. بسرعه عندك تحيه. زين ايش فيك؟ ها؟ وقف وقف. خالد سروالك اطول من ثوبه. شلون انا اخذ راي واحد سروال اطول من ثوبه؟ تصدق اني انا الخبل؟ سروالك اطول من ثوبه؟ فيك نوم؟ لا دايخ، وين في نوم؟ الرجال دايخ. ها؟ دايخ. يعني شنو؟ يعني شنو؟ داخل يعني يبي ينام. لا دايخ من الفر ومن الشقلبه. انت من اللي معلمك اياها؟ المفروض يعطونا براءة اختراع. براءة؟ براءة اختراع. باسم خالد. انا انعست طفيت. جايك فيني طاقة طفيت. معجب فيه ونمر معجب. انا صاحب الاختراع.